معنا أصدقاء الجيمين. نتمنى راكم في أحسن حال. نتمنى تتابعوا معنا هذا المقطع. وعيد مبارك سعيد. طبيعة الحال عيد الأضحى قرب، ما بقاليش بزاف. نتمناو أحر التماني ويكون عيد مبارك سعيد على جميع الأمة الإسلامية بصفة عامة. المهم ندخلوا للموضوع ديالنا أصدقاء الجيمين. نتمنى هذا الموضوع يعجبكم بزاف. علاش؟ حيت غنهضروا على موضوع اساسي بزاف، هو من ناحيه لي كارت غرافيك اللي كاين في السوق. كاين جوج ديال الحوايج. نطرقوا الحاجه الاولى. الحاجه الاولى في السوق ان ملي تمشيو ناخذوا لي كارت غرافيك تلقاو شركه وحده اللي اكثريه. طبعا الحال غادي تعرفوها كلشي عارفها. انفيديا هي اللي كاينه في السوق اكثريه. علاش؟ تطرح التساؤل علاش ديما غتجبد تاخذ شي كارت غرافيك كاينه انفيديا؟ علاش هي انفيديا هي اللي كاينه ما كايناش الشركه الاخرى؟ هذا تيبقى تساؤل. التساؤل غنجاوبوا عليه. علاش؟ حيت شركه انفيديا من الخصائص ديالها ان عندها هي ما تتكونسوميش الانرجي بزاف، يعني انت الطاقه ما تتكونسوميش بزاف. هذا كعامل بالنسبه اللي تيبيعوا لي بيسي، عامل عندهم انه الا كان بيسي ماشي بيسي جيمر، يعني ماشي بالمواصفات اللي نورمال خصو يكون، الا كان بيسي ديال الشركات اش بي ولا دال راكم تتعرفوهم وتتخدموا بهم، راه عندكم في الدور، فهمتيني؟ هذاك تيقدر يجيب لك واحد الجينيراسيون ساتيام ولا كاتريام فيها واحد البروسيسور اي 7 مثلا، ويدير فيه غرافيك واليمونطاسيون بطبيعه الحال اليمونطاسيون تتكون ضعيفه، ما تكونش فايته 700 ولا 600، تلقى ديما 350 ولا 400. يعني تتكون الحل الوحيد لاي واحد، فهمتيني؟ وغي بالمعنى الكلمه يقول لك بيسي ان بيسي جيمر ولا بيسي الفئه ديال الجيمين، تخصص جيمين، فهمتي؟ هادشي علاش هذا كعامل اول. وعامل ثاني انه معروفه انفيديا لا داعي التعريف ديالها، كلشي تعرفها لا داعي التعريف ديالها. اللي وين نوصلوا ليه انفيديا هي مزيانه، ماشي ما هي تنقول عيانه، وانما راه كاين شركه اي ام دي. الشركه اي ام دي حتى هي عندها السيريات ديالها اللي مزيانين. علاش ما كاينش الاسواق كثيره؟ هذا هو اللي تنطرح فيه. علاش ما كاينش الاسواق كثيره؟ وغادي نطرقوا ان شاء الله حلقه مقبله ان شاء الله غنهضروا على الانواع السيريات ديال لي كارت غرافيك ديال اي ام دي كخلاصه الايديسيون القدم ديالها، باش تعرفوا شركه الهيستوريك ديالها علاش واقفه، علاش مبنيه كشركه، باش تعرفوا كاساس واش عندها وزن ولا ثقل ولا ما عندهاش وزن، باش ما نكبروش هذا المقطع، فهمتيني؟ الا طولنا غيجيكم ملال وغادي تطفيو وغادي تقلبوا وغادي شحال من واحد غادي يقطع الفيديو وغيمشي يشوف حاجه اخرى. المهم الاي ام دي نورمالمون خصها تكون الثمنه ديالها هي تكون ناقصه على الانفيديا ومنافسه. غتقول لي علاش غتقول لي الاي ام دي؟ علاش كعامل؟ العامل الاول اي ام دي انا كمتخصص في التخصص في المعلوميات والحواسيب، ان لاحظت بزاف ابار الجيمين ابار بي سي جيمر مسبقا قبل ما تكون هادشي ديال لي جيمين لي كارت غرافيك جيمين التخصص ديالو، ان ديال ملي تكونوا تنبيعوا لي بيسي، يعني تيجيوك دي بيسي لي كونفيغوراسيون بالتنوع ديال الشركات انفيديا على الاسم السابق ديالها ما كانتش اي ام دي، كانت تتعرف بالار تي اي، اكثر ما تعرفوهاش. المهم اي ام دي نحل واحد القوسين باش نصحها. الار تي اي اسم القديم ديالها، كانت الار تي اي. الار تي اي هي الاي ام دي دابا. الار تي اي كانت شركه بوحدها مستقله تصنع التخصص ديالها لي كارت غرافيك، وكانت الشركه ديال الاي ام دي اللي تنعرفوها دابا كتصنع هي لي سي بي يو، التخصص ديالها لي سي بي يو. كانت عندها اسماء ما ندخلش في الاسماء ديالهم حيت ما غاديش تعرفوهم، نقدر نقولهم نحلوا قوس.
مثلا الاتلون اكس 4 سيمبرون، فهمتيني كاينين السريات ديالها اللي كانوا منافسين، ولكن ما كانتش اكثر شعبيه. علاش؟ حيت كانت عند البيرفورمانس. رجعوا للأ تي اي دابا، عندكم تكونوا تلفتوا، ركزوا معايا. رجعوا دابا للأ تي اي نعم سيدي. مع المده استولت على الشركه اي ام دي اللي تصنع لي سي بي يو، ولات الشركات السي بي يو طورات المهارات ديالها، تكبرات نورمال عادي. التكنولوجيا هادي وتقدر تطرا اي حاجه ما تتوقعهاش، ما عليناش. ولات تصنع لي سي بي يو لي كارت جرافيك في بي سي بورطابل بطبيعه الحال. ولكن الملاحظه اللي بغينا نرجعوا عليها اللي اساسي في هادشي كامل، سدوا قول قوس. نتمنى وصلتكم ميساج هو واحد ديفينيسيون على الشركات خفيفه باش اكتيفيزيو لي زيدي، باش تكونوا او موان عارفين علاش نهضروا. شنو بغيت نقول لكم؟ ابار الجيمين ملي كانوا لي بيسي تيجيو دي بيسي، يعني تنقولوا دوزيام مان، ممكن يكونوا في جديد، ولكن اكثريه ديال دوزيام مان كان ضروري خصك تقلبوا وتشوفوا وكذا. لاحظنا ان لي بيسي تكون فيهم لا تي كارت جرافيك ا تي اي تيصبروا مع الناس اكثر، تيطيحوا اون بان. ما تنقولكش انا ما تطيحش اون بان، ولكن انه يطيح في مشكل ديال الكارت جرافيك في لاكارت مير نوعا ما مستبعده. ماشي بحال القضيه ديال انفيديا كانوا تقريبا لي بيسي ديالهم تطيحوا اكثريه بزاف. ما عمر سمعت شي بيسي ديال انفيديا ما طاحش اون بان. تنهضروا في لي بيسي بورطابل انفيديا، الناس ديال جيمين. باش تعرفوا علاش تنهضر هذا الموضوع، راه موضوع اللي خصو يتم انتباهك، وعندك تمشي تقلب ولا شي حاجه بقى متبع معايا. راه هادشي غيفيدك اللي جاي لقدام، اللي غيجي لقدام، اللي جاي دابا. المهم حيد عليا. شنو بغيت نقول؟ ان الكارت جرافيك اللي كانوا تيصنعوا فقط، هادو لي كارت جرافيك كانوا فقط الافيشاج الاتش دي ام اي وشي حاجه، ما كانوش ديال جيمين، فهمتيني؟ يعني تصور ان كارت جرافيك بحال هادي، انا عارف ما حطاش فيها فلوس، ما خسرتش عليها فلوس، يعني بيسي بورطابل راه خصك دير واحد الكارت جرافيك لي يعني ستوندار باش تقدر دير المهمات. يعني انفيديا خصها تعطيك واحد ريزوليسيون عاديه ومهمات اعتياديه عاديه باش تخدم عادي. الاشكاليه ان لي بيسي ديالها كانوا تيسخنوا اولا بزاف، تطيحوا اون بان. بالنسبه للأ تي اي كانوا تيصبروا، يعني تيديروا مهمات اعتياديه عاديه ماشي الجيميون ولا شي حاجه، ولكن كانوا تيصبروا. هذا عطانا واحد الفكره ان انفيديا واخا لي كارت جرافيك ديالها واخا يكونوا كاين يعني جوده عاليه ولا دو يعني كارت جرافيك تخصص جيمين بويسون، يعني ديما لا ام دي كانت تصبر شي شويه نوعا ما، يعني من ناحيه التحمل والخدمه، وفهمتيني يعني شاك جو غادي ديماري غادي تخدم بها، يعني كانت تصبر. هذا هو اللي تنقول دابا. على داكشي علاش انا تنفضل الاي ام دي نوعا ما الا تي سابقا على الانفيديا. هذا هو علاش نفضلها انا، وعلاش هذا هو علاش ذكرت علاش السوق ديالنا ما كايناش الاي ام دي. والاي ام دي انا تنعتبرها كشركه مصنعه اللي قويه، ونورمالمون خصها تكون في الاسواق، تكون في الاسواق لان عندها منتوجات تتنافس من نفس لي بيرفورمانس. ما كاينش فرق كبير بزاف، فهمتي؟ الفرق تيبقى نسبي، فرق ديال 3% 5% تيبقى نسبي. سوا كاينين دي سيريات اللي طاحوا في نفس لاني الاخر تتفوق عليها، ما نكذبوش، ولكن تيبقى الثمن عاوتاني العامل ديال الثمن تكون ديما ناقصه واحد شويه. ندوزو للعامل الاخر. مازال حتى الان ندوزو للعامل الثاني هذا الموضوع. ندوزو للعامل دابا الثاني اللي في الفقره ديالنا. نتمنى فهمتوا الخلاصه ديال المزوعه الاولى ديالنا. ندوزو للمزوع الثاني ديالنا. المزوع الثاني ديالنا انا سيدي شنو هو؟ ان لي كارت جرافيك دابا اللي لاحظت مازالين لي زونسيان جينيراسيون تيتباعوا في الاسواق ديالنا في المغرب. بحالاش؟ كيفاش؟ واخا انا جاي لك ما تزرب انا جاي. شنو بغيت نقول؟ ان
كارت جرافيك الجينيراسيون القديم بحال دابا 2070 2080 تاعي مازال عندنا في المغرب 3070 ولا 3000 مازال ما كايناش في السوق، مازال ما كايناش في السوق. واخا لي سي بي يو مازال حتى الان الساعه 3600 3700 مازال 5 جينيراسيون مازال ما دخلاتش. يعني نقولوا انت مثلا كمثال انا ما غاديش ندير هذا السيت اب، ولكن ممكن انت ولا المتفرجين فيه يقدر يدير سيت اب الا كان عنده بيدجي اللي يقدر عليه. ندوزو للمثال. المثال هو ان صديقي الجيمر، انك لو بغيتي عندك فلوس وباغي تمونطي بيسي جيمر ديرنيير جينيراسيون، يعني توب يعني انت باغي الاخر يعني ما عندكش مشكل في الفلوس، ماني كاين الكاش ماني. غتمشي تبغي تشري 5 جينيراسيون ما كاينش، كاين 3 جينيراسيون والبري ديالو كاين الفرق ديال 500 درهم ولا 700 درهم. يعني تضطر تاخذ 3 جينيراسيون في استطاعتك، الفلوس كاينه في استطاعتك وانت باغي 5 جينيراسيون. هذا واحد البروبليم. نزودو الكارت جرافيك، مشيت تقلب على الكارت جرافيك. الكارت جرافيك اسيدي بغيتي انت 3000 مثلا و80 بارك عليك، تتقلب عليها ما كايناش، ولقيتيها غتلقى بثمن خيالي كنت متاكد. انا عارف غادي تكون دخلات، ولكن اللي غيشدها غيطنطنك اخي، غادي يتعدى عليك. المهم معليش. واحد يعني انت قدرتي تلقى جرافيكس سي بي يو ما كاينش. الكارت مير ماشي مشكل، الكارت مير تقدر تخدم باي كارت مير ديال ابداية البيوس وتخدم ما كاينش مشكل. الكارت مير ما تخلقش مشكل، ولكن حيت البيرفورمانس تنوقفوا عليها كاينه في سي بي يو وفي جي بي يو. يعني انت بغيتي دير غير جينيراسيون جي بي يو مثلا ار اكس 6800 ولا 3080 ولا السي بي يو رايزن. الماكينين المفضلين ديالنا المحبين ديال الانتل، انا عارف بزاف كاينين اللي تيحبوا الانتل 10700 ايسات مثلا، فهمتي. واخا الانتل دابا راه البيرفورمانس للاسف طاحت بزاف. المهم هادو هما جوج اللي عندنا في هاد المزوعه ديالنا انتهينا. نتمنى ان وصلوا الميساج والحل في هادشي كامل. تقدر تعاون شوبينغ كما تنقول، يعني شوبينغ الى في صداتك تشري تسوق عبر العالم، لان العالم راه مفتوح ليك. الا تقدر تسوق عبر العالم الا كان عندك فلوس. وفيه راه دابا الانترنت راه خلقه يعني بزاف ديال الاحتماليات. تقدر طيح في المنتوجات بزاف، تقدر طيح في دي سولد، يعني كاينين بزاف. الا كان هنا في المغرب ما كاينش دي سولد، ما كاينش بزاف ديال العوامل، تقدر في الاسواق الاخرى تكون ما تعرف مرات يكونوا تيطيحوا شي حوايج اللي تكون فرصه ذهبيه تقدر تستغلها بالماستر كارد ديالك وتستغل البرودوي بثمن هابط. هذا هو اللي كاين. نتمنى عجبتكم لا فيديو. ما تنساوش تبخلوا لنا بشي لايك ولا شي كومونتير وشجعونا وتابعونا، راه كاين المزيد من العطاء ان شاء الله. جاي شي حاجه زوينه بزاف، راه تنحاولوا ديما نقدموا احسن ما كاين عندنا، تنطوروا يعني البلاطو ديالنا الاستوديو ديالنا. الحمد لله درنا واقفين على اساسيات اللي صحيحه، ونتمناو نزيدو القدام بالدعم ديالكم. تيبقى كلشي بالدعم ديالكم. الا نتوما ترتاحوا ليا تثقوا فيا راه غادي نمشي بعيد معكم. وانا هاد لاشين راه تنقولها وغادي نعاودها. المهم ما كانش عارف، انا دايره فقط المعلومه. الا ربحت شي حاجه راه غتكون ربح قليل فقط، لان انا تعطي المعلومه ما تعطيش الكوميديا، فهمتي. ما غيكونش ندير ربح كثير. يعني انا باغي تفاليدا لاشين ونبقى نحط المواضيع اللي غتفيدك اخي الجيمر ولا اختي الجيمر، في الهواتف الذكيه، في لي بيسي بورطابل، في لي بيسي كمبيوتر. مازال ديزاين ديكوراسيون بزاف خروقات بزاف. مازال الحمد لله مازال كاين بزاف ديال العطاء. لي مونيتور كيفاش تقدر تاكسيليري لا ريفريش ديالها. مازال دابا خصني كل مره تنحاول كل سيمانه نسيو الفيديو. تنحاول كل سيمانه نحط 4 ولا 3 باش موا تنمونطي على خاطري. المهم ما تنساوش شي كومونتير وشي لايك. يلا مع السلامه.